بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا البرودكاست النقابي الرابع عشر للمكتب النقابي للملاحة التجارية المنضوي تحت لواء الاتحاد الديمقراطي للنقابات بالمغرب. اليوم جمعة 28 فبراير 2020. تنتمنى جمعة مباركة لسائر المناضلين والمناضلات والمسلمين قاطبة. ثم بعد جيت في هذا البرودكاست كسائر لي برودكاست باش نهضر لكم على طريقة الاشتغال ديالنا، فين وصلنا وشنو هو الجديد. غادي نبدا بدءا ببدء بان الخميس 27 فبراير كنا وصينا مسبقا باش نطلعوا حنا والمجموعه ديال الضحايا كوموناف اللي مازال ما رفعوش دعوه باش نطلبوا محضر عدم الصلح. والكل كيعلم بان كانوا محاولات سالفه، الا انه الاداره ما بغاش تلبي لهم الطلب ديالهم، وقمنا بمجموعه من الاجراءات. غادي نبدا باول حاجه بالرساله اللي راسلنا مديريه الملاحه التجاريه في الدار البيضاء، فاش قلنا لهم بانه راه تيتعذر على الاخوان يحصلوا على محضر عدم الصلح. موراها عطينا واحد المهله وطلعنا لطنجه، والحمد لله ربي جاب التيسير. كنا طلعنا وطلبنا من الاداره ديال المصالح الخارجيه كارتي ماريتيم ديال طنجه باش نشدوا محضر عدم الصلح البارح، والحمد لله السيد استجب. ومورا ما استجب تنحت كاع الناس اللي مازال ما رفعوش دعوه باش انهم يعمروا هاد جوج الوراق اللي درناهم في البلاغ، بلاغ النقابي رقم 13 اللي التاريخ ديالو البارح. دونك كاع الناس اللي مازال ما رفعوش دعوه يعمروا هاد جوج الوراق ويدفعوا لهم. اللي بغيتكم تعرفوا سي كو راه مازال ما وصلناش النتيجه، هذا غير طلب الحصول على محضر عدم الصلح. خاصنا نحصلوا على محضر عدم الصلح عاد نكونوا استوفينا الهدف ديالنا. الاداره ديال طنجه ما بغاش تعطي محضر عدم الصلح حيت دازت بزاف ديال الوقت، ولكن وعدونا بانهم غيهزوا هاد الطلبات ديالنا ويوجهوهم للدار البيضاء الاداره المركزيه باش تبت في الموضوع. حقيقه المساله ما كانش سهله، حيت من مورا المراسله ديال مديريه الملاحه التجاريه جينا نهار الخميس ودرنا واحد الاجراء من عند المفوض القضائي، وهذا المحضر ديالو راه هو موجود حتى هو في البلاغ النقابي رقم 13. تيشير فيه الحيثيات ديال الموضوع والطلب اللي حطينا. كان طلب انذار، توجيه واحد الانذار للاداره لحقاش انها ما بغاتش تستجب للطلبات ديال محضر عدم الصلح، واللي كنا انظرنا فيه رئيس القسم اللي تيتواجد مدينه طنجه باش انه الا ما عطاش محضر عدم الصلح غادي نلتجئوا للمساطر القانونيه اللي كتجي من بعد. السيد استجب الحمد لله، عطى العباد الله يطلبوا، وقال لي شخصيا بانه غادي يصيفط هذاك الشيء للدار البيضاء وتسنى جواب ديال الاداره المركزيه. حنا غادي نتبعوا الملف. كان واحد العدد ديال 14 الواحد اللي جا، راه طلب، راه الحمد لله شد من عندهم كاملين. مورا ذلك التجأنا المقر ودرنا واحد الجمع العام تم من خلاله التجديد ديال المكتب ديال طنجه، اللي اللائحه ديال الاعضاء تنهنيهم بهذه المهام الجديده ديالهم واللي موجوده حتى هي في البلاغ. جينا باش نهضروا على الميفد كوماناف فين وصل. بغينا ندخلوا للبرلمان، وانايا كما عهدتكم الصراحه الحدود الان البرلماني اللي كان عطاني وعد مازال ما طرحش السؤال في البرلمان. وهنا غيبان لكم الدور ديال العريضه. اذا الناس اللي سناو العريضه مورا مجموع ديك 5000 توقيع غادي يكون لا محاله السؤال ديالنا يتطرح في البرلمان. الوقت اللي تندوزو فيها والظروف اللي تندوزو فيها جد صعبه، وحتى الاخوان تنحس بهذاك الاستياء ديالهم. كلمه عليا ما نطلب منكم غير تصبروا، لحقاش حتى شي حاجه ما كتجي بالسهل، وهذا الحق هذا راه يؤخذ ولا يعطى. عندنا احكام نهائيه، وديما ديروا في بالكم باننا عندنا هدف واحد هو ننفذوا دوك الاحكام. تنمروا باوقات صعبه. مجموعه الاخوان اللي كانوا تحتجزوا في فرنسا رفعوا دعوه في فرنسا ودخلوهم الفلوس مؤخرا. هذا ما خصوش يدير انشقاق بيناتنا ولا يفارقنا، بالعكس هذه رساله واضحه للعداله المغربيه. كيف يعقل ان الناس في فرنسا تحتجزوا ورفعوا دعوه وشدوا فلوسهم، وحنا في المغرب رفعنا الدعوه وعندنا احكام نهائيه ومازال ما شدينا حتى ريال. التصور والطريق اللي واجهينها واضح، بغينا ننفذوا الاحكام ديال كوماناف. لا محاله ان هناك تدليس من الشركه الام. الشركه اللي شرات كوماناف قسمتنا على جوج، مازال قائمه بذاتها
والفرع ديال كومانافيري المآل ديالو هو لافايت. اكثر من ذلك تم اقفال الملف ديال التصفيه نتيجه لعدم وجود اصول ومستندات وحسابات بنكيه. الخطوه الاولى حنا خدامين فيها هذوك الضحايا كوماناف كاع اللي ما شدوش محضر عدم الصلح وما رفعوش دعوه غادي يجيو معنا. المحطه طنجه دازت ناجحه 100%. نفس المحطه غادي نعاودوها في الناظور، ومن مورا الناظور يكونوا كاع الاخوان كلشي بحال بحال، والتوجه للشركه الام من اجل الحصول على مستحقات ديالنا. الاخ ميمودي كمال هضر على واحد مجموعه ديال النقاط. هو قال لك بانه ديما تيهضر على الكوتيزاسيون، يعني ما تخليوش عندنا. انا ما عمري ما تشكيت، انا الحمد لله خدام والمسيره ديالنا خدامه، والمهم هما النتائج. تنعاني بشويه من الاستياء عباد الله، وحتى حاجه ما كتجي بالزربه، حتى حاجه ما كتجي بالسهل. كل حاجه عندها المسطره ديالها، والنتيجه ديالنا غادي غنجيبوها بحول الله. هضر على ما كرهش شي واحد انه يطلع معايا من البيرو. حقيقه هاد الاجراءات القانونيه وهذه لما كانش عند بنادم درايه يقدر يواجه بعض الصعوبات، ولكن مزيان نهضر لكم على الاجراء. واي واحد متطوع باش يدير هذا الاجراء باش يبدا النظر انا نشرح ليه ونعاونو ويوقف هذا الملف. بما اننا كاينين في طنجه، فالتقسيم الترابي ديال طنجه في المحاكم الاداريه راه خصهم يلتجئوا للمحكمه ديال الرباط. يعني خصو واحد يومين ولا 3 ايام قبل يمشي للمحكمه الاداريه في الرباط ويدير طلب رئيس المحكمه ديال المعاينه، اجراء معاينه واستفسار. ولكن قبل كل شيء خاصو بعدا يشد واحد المفوض قضائي يتفاهم معاه، يشد الاسم ديالو في طنجه، عاد يمشي للمحكمه الاداريه باش ملي يدير داك الطلب يقول اعطيو الامر لهذا المفوض هذا راني تفاهمت معاه. تيتسنى واحد 24 ساعه ولا 48 ساعه كيخرج الامر من المحكمه وكيهزو وكيمشي لعين المكان، تعيط على المفوض كيمشي كيدير الاجراء. هي فاش داك الاجراء تيحرر هذا المحضر. هذه راه غير الخطوه الاولى. من بعد تيبداو الاجالات. الا مشات ما استجابتش الاداره بناء على هذا المحضر هذا تتمشي للقضاء. واللي قال هذاك الاجراء الاولاني راه ما يمكنش يتدار الا بمحامي، يعني خصك تخلص ليه الاتعاب. واللي قال ان من مورا ما تستجبش الاداره وتمشي للمحاكم حتى هي بمحامي وعنده الاتعاب ديالو. انا ما تنبغي نكلف على حتى شي واحد، اي حاجه نقدر نديرها تنديرها انايا، ولكن الناس اللي مقبلين باش يديروا هذا الشيء من بعد خصهم يعرفوا باش يكونوا موجودين على هذا الشيء من الاول. اي واحد باغي ياخذ هذه الانيسياتيف باش يديرها الناظور انا نشرح ليه ونعاونو. وتنحث عباد الله اللي مازال ما رفعوش دعوه وديباركاو في ميناء بني نصر باش اننا نديروا واحد النهار ونعاودوا نفس العمليه. نتمنى على الله ربي يوفقنا، ونتمنى على الله ان هذه المحنه اللي تندوزو منها نتخطاوها. وبغيتكم تعرفوا كل الحمد لله الناس في طنجه جاو وجابوا لي العرائض اللسانيين، والحمد لله بكثافه وجد دي فوتوكوبي وشرحت الناس اللي مازال ما رفعوش، اللي مازال ما عمروش دوك الوراق الاستمارات والوكاله وما الى ذلك شنو خصهم يديروا. غنبرمجوا واحد اللقاء مقبل والناس المكاتب الجهويه كاملين راه مستعدين يشدوا عندكم الوثائق. نسال الله التوفيق وشكرا جزيلا والى الملتقى بحول